ግጥሜ ርዕስ ነቢዩን ናፈቁኝ። ያ የህይወት ቀመር የኑሮ መመሪያ የምድሪቱ ውበት የዓለም መታያ የውዶች ተምሳሌት የፍቅር አምሳያ የነጻነት አባት የፍትህ መለኪያ የነጻነት አባት የፍትህ መለኪያ ያ የሰው ልጆች ፈርጥ ምድርን ያመጣ ሙሽሪክ ውሾችን አይቀጡ ያቀጣ ሆዴም ባር ባር አለው አይኔም እሱን ቃጣ ውስጤ ተላወሰ አንጀቴ ተቆጣ ውስጤ ተላወሰ አንጀቴ ተቆጣ አስባለኝ አካሌን ወረረኝ የሁለት ዓለም ንጉስ የፍጡር ምሳሌ ነብዩን ናፈቁኝ የሁለት ዓለም ንጉስ የፍጡር ምሳሌ ነብዩን ናፈቁኝ ቢያንስበት ነው እንጂ ማለቴ በናፍቆት ነድጄ ካንጀቴ ማንባቴ ለዛ ምርጥ ሰው ያንሰዋል እንባዬ ከግዑዝ አምልኮ ከሰው ልጅ ባርነት የጭቆናን ቀንበር ከጫንቃ ለማንሳት ለኔ ሲል ተጠምቶ علمنا عنده يا علي جرب اسمه النعيم صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله كل نعمتي والطاعة سرين بها مكرم صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على جاه حياة العالم سمعنا نبي يا قيوم صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على فيها بمرسل الشيء صلى جنات النعيم صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله فرمت خلاباتي كنا بزون بعين صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله فصبنا للبيت حفار كان قسم صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله فرس أي ماشي وفقنا لبيتهم صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله بآخر بأقضى وجه خيرات الجنة قسم صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله بعد الباب ترجع حتى الفم بلد لو تقم صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله بعد الباب ترجع حتى الفم بلد لو تقم صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله نكبب الجبات نزل شرين ينظلم صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله فولي فوليته مكان تشارك كم صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله بعين الوحي جبريل لنا نعمات العميم صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله نجنا من امر مهين إله باسمك العظيم صلى الله على محمد حبيبي نبي على محمد صلى الله يا ربي صلي وسلم وجنا بحسن الختام صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله ما كنا بيانك نتام من جهل إسرائيل علم صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه المجد الوفاء يغني ولا تمام صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله
بعد العرف كله صلى الله على ينزل الصلاة سلام صلى الله على صلى الله على محمد صلى الله صلى الله على محمد صلى الله على محمد الرحيم صلى الله على وعلى الآل كلهم صلى الله على صلى الله على محمد صلى الله صلى الله على محمد صلى الله على محمد الرحيم صلى الله على وعلى الآل كلهم صلى الله على صلى الله على محمد صلى الله صلى الله على محمد صلى الله حبه عين الغرام صلى الله على يكره ليل المرام صلى الله على صلى الله على محمد صلى الله صلى الله على محمد صلى الله كبره روض الكرام صلى الله على راسع الأولياء صلى الله على صلى الله على محمد صلى الله صلى الله على محمد صلى الله حبه عين الغرام صلى الله على يكره ليل المرام صلى الله على صلى الله على محمد صلى الله صلى الله على محمد صلى الله كبره روض الكرام صلى الله على مراتع الأولياء صلى الله على صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله يصبت بالأهباب صلى الله على لكم جوهر الإمام صلى الله على صلى الله على محمد صلى الله صلى الله على محمد صلى الله يأخذ سر الألباب صلى الله على خاتم الأنبياء صلى الله على صلى الله على محمد صلى الله صلى الله على محمد صلى الله يصبت الأهباب صلى الله على لكم جوهر الباب صلى الله على صلى الله على محمد حبيب النبي صلى الله على محمد صلى الله يأخذ سر الألباب صلى الله على خاتم الأنبياء صلى الله على صلى الله على محمد صلى الله صلى الله على محمد صلى الله عليك الشمس والعناية صلى الله على من مشارق الصباح صلى الله على صلى الله على محمد صلى الله صلى الله على محمد صلى الله عبس كل الولاية صلى الله على من المروة للسعيد صلى الله على صلى الله على محمد صلى الله على صلى الله على محمد صلى الله ذاته شمس الجلال صلى الله على يأسه بدر الكمال صلى الله على صلى الله على محمد صلى الله على صلى الله على محمد صلى الله حسنه عين الجمال صلى الله على قدره بالارتفاع صلى الله على صلى الله على محمد صلى الله صلى الله على على محمد صلى الله موفق كل زمان صلى الله على بالروح ثم بالمال صلى الله على صلى الله على محمد صلى الله صلى الله على محمد صلى الله طلع البدر علينا صلى الله على من ثنية الوداع صلى الله على صلى الله على محمد صلى الله على صلى الله على محمد صلى الله وجب الشكر علينا صلى الله على ما دعا لله داعي صلى الله على صلى الله على محمد صلى الله على صلى الله على محمد صلى الله عيبها المبعوث بنا صلى الله على يعز بالأمر المطاع صلى الله على صلى الله على محمد صلى الله على صلى الله على محمد صلى الله فالحمد لله شكرا صلى الله على هدينا لكل ضعيف صلى الله على صلى الله على محمد صلى الله على صلى الله على محمد صلى الله كعني كنت معه صلى الله على يتمثل سمعي صلى الله على صلى الله على محمد حبيب النبي صلى الله على محمد صلى الله فتنك في النبي صلى الله على في حالتهم الرعي صلى الله على صلى الله على محمد صلى الله على صلى الله على محمد
الحبيب شفت الخلق النبي صلى الله على محمد والنبي الحبيب شفت الخلق النبي صلى الله على محمد وهو كل شجاعي صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وعصر الوجود من شعين الوجود صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله ودرجكم يقولون بعلي القلوب صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله ودرجكم يقولون بعلي القلوب صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله وهل عندكم نقولون يشفع عند النزاع صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله يا رسول الخلد بيدي مع الاهل والاولاد صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله والنصب والوداد يوم الحول والفضاعي صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله مرحبا لا وسهلا صاحب النجا والمولى صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله الدنيا من العلا نعم وسكا مساعي صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله صلاة ربي تعالى على كبره جعنا صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله ربي وسلم يا قريب دائما بلا انقطاع صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله ارحب نبيك وانجيل ودرجه وراجل صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله ارحب نبيك وانجيل ودرجه وراجل صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه رب العزة يا شيخ الجاسم حنازل صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد